السلام عليكم. وصلني خبر انه عبر العصور انتقل المرض التيك توكي لبرشا منصات اخرين منهم الانستغرام. فما ناس تقول انه الانستغرام ولا اسوء حتى من التيك توك. انا طلبت منكم في الانستغرام تاعي انكم تبعثوا لي الفيديوهات اللي تحبوني نتفرج فيها، فخلينا نمشيو نشوفوا بالحق الانستغرام ولا اسوء من التيك توك والا هذه كلها اشاعات. بالمناسبة انستغرامي في الوصف. السلام عليكم يا اصدقائي، معكم عبد الرحيم في فيديو جديد. اصدقائي اليوم باش نغني اغنية اصدقائي ال cadeau صاحبتي اصدقائي. والله ظاهر في طفل هذا مبدع وموهوب، شوف البساطة نتاعو وانت الطفل هذا حب يهدي صاحبته غنية. برا صاحبي سمعنا خلينا نشوف الموهبة نتاعك. هيا تو كيفاش تغنيو؟ حبي راني نحبك انتي عينيا ومرتي، نتذكر اول ما ريتك. شنيا هذا؟ وين الموهبة نتاعك؟ بالله فاش قاعد تعمل؟ بالله شنيا ملعب التصاور هذوما اللي باللوطه بالرسمين؟ بديناها من اول فيديو، فيديو يعمل مشكلة في الوذنين وفي الكبد. ان حيت جميلة بي بي وي جي ورا يا روحي. بالله شنيا الفيديو هذيك؟ هي بيو بيو وتزغرت لا حول ولا قوة الا بالله. كيفاش مخك نجم يعطيك العشوائية هذه الكل باش نجم تغنيها الغنية؟ يا البنات حبيت نسقسيكم، est-ce que كي تلبسوا هذا؟ والله من اللي ريت شعرك عرفت البداية ما تبشرش بالخير. وبالله علاش لابس talon؟ علاش يا خويا؟ كنت نجم تشد في يدك talon وتعطي المثل اللي تحب عليه. لو وصلت الفكرة نتاعك وظهرك تقسم في زوز، زيد هبطت الفيديو للعباد. est-ce que كان اني كي نشوف عباد في الشارع ولا عباد في l'entourage نتاعي نشبههم بحاجة، والحاجة ديما مش تكون يا غله يا خضرة يا حيوانات. يعني في المشاهير عندك كيليان مبابي كي نشوفوا اني نحسوا يتشبه سلاح في النينجا. بالله صاحبي فاش قاعد تعمل؟ برسمك فاش قاعد تعمل؟ ما نعرفش علاش نحسك ارتب ياسر هكا، ما نعرفش علاش. وزيد انت ماك شبهت العباد الكل بحاجة، يجي خلينا نشبهك انا بحاجة. وجه ارتب واثنين، انت تشبه للطنجره، والله تشبه للطنجره. معاكم مالك من المستقبل، وحبيت نقول لكم اللي هو شبه للطنجره، شبه الميكي ماوس اكثر. شبه القطوسه par exemple، عادي تفرح وهي القطوسه راسها مربع. اي تو بديت نفهم في مشكلتك، قطوسه راسها مربع. يا ولدي اسمعني، انت يا عندك مشكل في النظر يا عندك مشكل في النظر. بالله مش قاعد تعمل برسمي؟ هذه الدار ما تستحقش زلزال باش تطيح، هذه تنفخ عليها تطيح. بالله تبني في دار ولا تبني في البرج المائل؟ يا ربي dislike لي اخر مرة نتذوم. شنو هذا؟ لا qualité لا مونتاج لا قصة لا سيناريو يصلح. جماعة ذوما كانوا موجودين برشا منهم في تيك توك، عندهم سنين ما ظهروش. انا عندي برشا نخمم نقول وين اختفيو، طلعوا جاو للانستغرام. والله من بكري شيخ ونضحك، انا كنت عامل جو على الفيديوهات نتاع الانستغرام، كنتش ندافع عليه باش نقول اللي هو خير من التيك توك. برجوا ليه جماعة الانستغرام الفيديو هذا يفسد عليكم. هضر معاه قيمي، هضري معاه، شكت بالله فيها. انت واش دخلك؟ وكان داروها لاختك تقبلها، هضر معايا. كون داروها لاختك تقبلها، كيما ما ترضاهاش لاختك normalement ما ديرهاش لبنات الناس. روح الله يسهل عليك. يعطيك الصحة. قص على عادش نتفرج حد شيء وما عادش يجيني حد يقول لي طول في الفيديوهات وكهو يزيد. هذوما حرفيا نفس الهنود اللي تفرجنا فيهم بكري، اما بنسخة جزائرية ظهر لي. الحاجة الوحيدة اللي اكتشفتها انا لا الانستغرام يصلح ولا التيك توك يصلح، ما فما حد شيء يصلح. الحل توها باش نمشي نبيع التليفون باش نلوح الويفي من فوق السطح وكهو يزي من الانترنت. هاي اليوتيوب هاكم فسختوا لي الفيديو وهاني عاودت هبطته، تفسخوه المرة ذي راني.